450 اخي. تكرم عينك، تفضل. الله يكرمك يا غالي. هدول 400 اخي. شو هالحكي؟ انا متاكد اعطيتك 500. ولك اخي هي 400. لا انا اعطيتك. بابا اعطيني اياهم عمو. تكرم عينك، تفضل يا عمو اديهم. هدول 300. شو؟ 300؟ شلون 300؟ يا عمو مثل ما عم بقول لك، انا لسه بدي منك 100 وانت عم تقول 400. ها؟ ايه 400 400. وين بس؟ تفضل يا عمو هي 100. لحظة في 100 ثانية. تفضل عمو هاي 200. ما تعيد هدول الحركات، فكرنا نضحك عمو، عم تضحك علينا؟ خربطت خربطت، وقعوا من ايدي وقعوا من ايدي. وقعوا من ايدك مو هيك؟ العمى بقلبك العمى. برافو عليكي بنتي، برافو عليكي. خير خير، شوفي شو صاير؟ زعجتكم شيء اخي؟ ضايقكم شيء؟ قولوا لي والله بفك لودنا هلا. ها؟ احكي اخي، ضايقكم شيء؟ قل لي. لا لا عمو، نحن كنا مخربطين معه. صح بابا صح؟ ايه صح بابا صح، ايه نحن كنا مخربطين معه عمي. لا الله يعطيه العافية، محترم كثير، الله يرزقه يا رب. الله يسلمك، تشكر تشكر تشكر. يلا اخي اعطينا الاغراض خلينا نمشي، لا تاخذنا مشان الله تعبناك. ايه تكرم تكرم، تفضل. الله يسلم دياتك يا رب. تفضل اخي. الله يزيد فضلك يا رب، الله يعطيك العافية، تفضل. اهلا وسهلا اخي. السلام عليكم. وعليكم السلام. برافو عليك يا اسعد، والله انا مبسوط منك ومن شغلك، الله يعطيك العافية. الله يعافيك معلم، الله يعافيك. بس انا ما فهمت لهلا ليش كانوا عم يعيطوا؟ لانه كانوا مضيعين المصاري وانا لقيت لهم اياهم. فهمت عليك. معلمي بس لحظة، بدي اطلع برا احكي معهم شغله وارجع، ممكن؟ ماشي، صار تاخرت دقيقتين معك. ها؟ ماشي. يلا. اخي اخي لحظة لحظة اخي، لا تؤاخذوني والله انا بعتذر، والله يلعن الشيطان بس لا تؤاخذيني. حلو يطلع صوتك حرامي ومسود سمعة المحل. اي والله معك حق، كلامك مظبوط، بس يا بنت انت ليش ما فضحتيني وسترتي علي؟ لانه يا عمو من ستر مسلم ستره الله. اي والله يا بنتي كلامك مظبوط. الله يخلي لك هالبنت، والله انه هالبنت جوهرة، دير بالك عليها، وبرجع بعتذر منكم، الله يعطيكم الف عافية. الله يسعدك، الله يدير بالك على حالك. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله هالبنت ما في منها، ذكية، الله يعين الشيطان. يا رب اغفر لي يا رب على اللي عملته، اغفر لي يا رب. استغفر الله العظيم.